بصوا يا جماعه اجيب لكم بقى مكان بيبيع الاطباق الميلامين كلها بسعر الجمله. والماتيريال بتاعتها عاليه جدا. انا عن نفسي كنت جايبه منهم السنه اللي فاتت، فقلت اشارككم الاسعار الجمله دي. هنبتدي كده مع بعض ونشوف الاسعار عباره عن ايه. استاذ علي كده احنا عايزين نعرف الغويط ده سعره كام؟ 55. 55 ده كام قطعه؟ ده عشان تاخدي 3 في الجمله. يعني سعر القطعه الواحده 55 في الجمله، اقل حاجه تاخديها 3. وده 52. 52 واللي جنبه 34. 34 ده كده سعر القطعه الواحده في الجمله. طب وده ده 58 ونص. 58 ونص. وده 36 ونص. تمام. وده 28 ونص. 28 ونص. والاحمر ده 55. 55. والغويط ده بتعمل 58 ونص. 58. مش دي اللي كان ليها غطا تقريبا؟ فيها مغطى خلصان. المغطى خلصان بقالها فتره كبيره. تمام. والغويط الساده ده نفس السعر 58. 58 تمام. يعني كل اللي على الارض ده كده 58 ولا ايه؟ تمام. 37 ونص. 37 ونص. ده 41 ونص. 41 ونص. اللي جوه ده 36. اللي جوه ده 36. 42 ونص. 42 ونص. 52. 52 ده اللي انا واخده منه يا جماعه، جميل قوي قوي قوي. 52 بصوا ده على ضمانتي. ده 52. والاصغر شويه 36. وده نفس المقاس يا باشمهندس؟ الاثنين دول نفس المقاس صح؟ 52. بصوا تعالوا اوريكم ده سعره كام؟ 32 ونص. 32. طب والمشهور قوي ده الناس كلها بتحبه ده عامل كام؟ 26. والغويط بتاعه ده يعمل 20. 20 جنيه. تعرف ايه تاني؟ قول لنا اسعار. 20 و22. ده الشعبي اللي هو الخفيف. ده الشعبي الخفيف. بصوا يعمل 18 جنيه. يعمل 18 جنيه. من 18 لكام؟ ولا هو كله 18؟ كله سعر واحد. يعني بصوا الشكل ده، الحجم ده كده، كل ده كده واحد. ده اسمه شعبي ب 18 جنيه. خلاص. وده الالوان ده عامل كام؟ 25. 25 جنيه. عامل 43 وربع. ده الماتيريال بتاعته العاليه. بصوا جميل قوي، تقيل ما شاء الله، ومنه الوان طبعا كتيره. ده عامل كام؟ 45 ونص. 45 ونص. تمام. والمسطح 52. 52. بصوا الالوان يا جماعه بالهبل بقى، تنقي زي ما انت عايزه. تمام. واللي جنبه المدور اللي جنبه ده يعمل 40 والصغير 28. 40 28 52. 52 37. 37 38. 38 28. 28 31 ونص. 31 ونص. 42. 42 37. 37 32 ونص. 32 ونص. الابيض ده في ده 32 ونص. 32 ونص. في ده يعمل 43 وربع. 43 وربع. 26. 26. في حاجة زي كده تعمل 42. 42 دي 26. ايوه ده الحجم الصغير بقول لكم عليه، جميل 26. جدا ده يا جماعه. 26. في حاجة زي كده عامل كام تعمل ده؟ 24 ونص. 24 ونص. وده الصغير خالص تعمل 21. 21. السرفيز دي تعمل 22. 22 جنيه. حاجة زي كده 17 جنيه. 17 جنيه. حاجة زي كده تعمل 18. 18 جنيه. 28. 28. اللي جوه ده بتعمل 23. 23. 24 ونص. 24 ونص. 37. ده نفس السرفيز بس كبير شويه. ده الكبير بتاعه 27. 37. 37. في حاجة زي كده ده بكام؟ دي تعمل 16 ونص. 16 ونص. ده الشعبي ولا تقيل؟ استاذ احمد هيعرفنا الباقي. دي تعمل 18 جنيه. 18 جنيه. 37. 37 اللي هي الشجره. 28. 28. 27. 27. 21 ونص. 21 ونص. 28. 28. حضرتك ده كده سعر القطعه واقل في الجمله. هياخدوا 3 قطع اقل حاجه. اقل حاجه. مفيش عشان ما نهريش، عشان هم ما عندهمش خلق للقطاعي اصلا، عشان ما نتعبهمش ونزهقهم. اقل حاجه 3 قطع من كل موديل صح كده؟ كل حاجه. تمام. وخشي نقي براحتك. بصي المكان متلغم، بصي الكميات قد ايه، نقي براحتك بقى وتاخدي الاشكال بقى، شكلي زي ما انت عايزه. بس زي ما انا قلت لك هم هيبيعوا قطاعي بسعر الجمله بس بدايه من 3 قطع. نكمل يا استاذ احمد معلش. دول الصغيرين دول كام؟ 13 ونص. 13 ونص. 17 وربع. 17 وربع. 24 ونص. 24 ونص. 21 ونص. 21 ونص. 27. 27. حاجه زي كده تعمل 38. 38. ده يعمل 27. 27. 16 ونص. 16 ونص. الصغير دي 9 جنيه. 9 جنيه. اللي جنبه 10. 10.
21 ونص. دول 21 ونص. في حاجة زي اللي جنبها برضه 21 ونص. 21 ونص. في حاجة زي كده تعمل 31 ونص. 31 ونص. السلافية. السرافيس بصوا تعالوا. يبدأ من الصغير ده من 38 ونص. بصوا الجمال. ده 50 53 48. 48. انا عايزه اقول لكم ان المحل ده سر من اسرار المحلات، قسما بالله ما ببالغ. المحل ده سر، انا باجي بلاقي اصحاب المحلات بيجوا يشتروا منه كميات جمله وبيعرضوها طبعا باسعار اغلى من كده بكتير، فهو هنا المنبع الاصلي للاطباق الميلامين. طب لو عايزين نعرف ده الاستانلس ولا الالمونيا؟ دي الاستانلس. الاستانلس اسعارها ايه؟ الخفيف وفي التقيل. الخفيف، خلينا في الخفيف. يبدأ معاك أصغر حاجة من 52. من 52 لحد أعلى حاجة؟ لحد 130. 130. ده لحد 240. من 120 لحد 240 ده التقيل، برضو أقل حاجة دست. كل دي الأطباق الاستانلس جميع الأحجام بقى، مسطح غويط زي ما أنت عايزة. كل ده أسعار جملة. الصواني دي ميلامين صح كده؟ 170 السودا. السودا 170 والتاني 172. 172. بصوا أشكالها كتير أوي. يا جماعه تعالى اقول لكم العنوان بقى هيبقى فين. احنا تحت كوبري الازهر اهو، في وشنا اهو بنك مصر. ماشي احنا تحت الكوبري خلاص. احنا كده داخلين درب سعاده عند محلات اسمها دياب. هنفضل داخلين الشارع ده، هنخش المحل ده كده. الشارع ده اسفه كده على اوله الحاج عبد الفتاح موسى. تمام، هنمشي كده على طول زي ما احنا ماشيين. يبقى من تحت كوبري الازهر عند بنك مصر كده في الوش، عند محلات دياب. هنخش كده في الوش اهو، هنلاقي المسجد مكتوب عليه يافطة درب سعادة. ماشي هنكسر شمال المسجد اهو، هنكسر شمال كده، نكسر شمال كده نمشي على طول اهو. هنلاقي في الوش اهو يا جماعه المحل اهو، محلات الحاج محمد احمد علي